نكملوا على السلسلة ديال street اللي وضعنا على وما يتعلق تقريبا، نقول ندرجوا داكشي ديال اللي شوية في street، شوية تينفع بزاف في الوقت ديال street. انت شنو غادي ندير؟ غادي ندير دابا ملي تكون هنايا، تكون هنا، نجيو تندخل عليها، تنجي تندخل عليها مثلا push kick ولا chassé. bon، كنعاود ندخل. دابا انا كنحس بيه تيبدا على ود سميتو articulations عاد extension، تنحس بيه تيبدا يورك. من بعد انا نحس بها هذه الاولى، الثانيه، الثالثه، غادي نفانتيه وغندخل elbow. كما وريت غادي نهبط بال elbow، نهبط تخرج ليا ال lever اللي هو body shot. body shot غنضرب ال body shot، غنستعمل الاسلوب ديال بحال جيت كوندو، نكونترولي اليد، نضرب elbow، عاود ندور عاوتاني spinning elbow. هذا combo. ها انت دابا انت هنا كنبدا push kick، كتعطيني دخله بزاف ال elbow، كتعطيني اختصار المسافة مع هو تيتفانتا ولا كندخل push kick، عاوتاني push kick. هاد المرة push kick غادي نفاتي بها وغادي ندخل elbow ونميل الجنب ونضرب body shot، control elbow، spinning elbow. وال système هذا راه واعر، البوات واعرين في street. وهذا خدم هاد ال combo هذا وعاود نكملو خدمة عاوتاني في ال combo اخر. تركيبات مزيانين الا حفظتهم ينفعوك بزاف في ال combo. هيا push kick، push kick. عندنا حاجة اخرى عاوتاني، يقدروا عاوتاني تقريبا كاع التركيبات كلهم تيتدمجوا في بعضياتهم، ما كاينش اشكالية. ممكن تيوقع واحد التناغم في التركيبات في الكومبوات، خاصك انت تلاقيهم بواحد الدقة وتميتريزي داكشي في l'entraînement ديالك. شنو فهمتي؟ push kick، elbow، drop elbow، body shot، grab elbow، control، control، خرج جنب، head butt، elbow. هذا عاوتاني هنا في الاولى، عاوتاني كما درنا الثانية، بز، خذ body shot، هوب، شد elbow، خرج جنب، head butt، elbow. عاودة واش كي تخرج ساعة. هادو من ضمن التركيبات اللي تخدموهم على مستوى ديال street.